وارفع الهيتر مزود بسوسته بحيث ان انا اول ما ستارت بيرفع معايا وابتدي ان انا ارفع الاي سي. ادي الاي سي اهو طلع بكل نظافه، مفيش اي تاثير للسخونه عليه، مفيش اي تاثير للبورده عليه. اهلا وسهلا بكم، معاكم مدير كمال مهندس كمبيوتر. معانا النهارده اول مكنه بي جي اي اللي فك الايسيهات امام البي جي اي المصريه. المكنه ديت نشكر ربنا اول مكنه مصريه معموله بايد 100 مصريه 100%. فكره المكنه بتعتمد على 2 هيتر من فوق وهيتر من تحت. ان انا بفك اي تشيب في اي ماذر بورد، سواء كانت لابتوب او كمبيوتر او بلاي ستيشن او دي في ار بطريقه امنه، مفيش اي مشكله فيها. هنشتغل مع بعض على بورده ديت ماذر بورد اسوس. دي اخف ماذر بورد موجوده، يعني معنى انك تشتغل على حاجه خفيفه زي كده تقدر تشتغل على اي ماذر بورد بعد كده. بثبت الماذر بورد بتاعتي على الشدادات زي ما انا عاوزها كده. انا ثبت الماذر بورد بتاعتي تمام. ده سنسور الامان هنشرحه بعد كده. ابتدي احط الفلاكس بتاعي حوالين التشيب. نيجي هنا بقى دور العدادات. العداد اللي فوق ده انا بظبط بيه درجه الحراره اللي فوق بتاعتي على حسب ما انا محتاجها. انا هظبط اللي فوق وليكن مثلا على 250 وهظبط اللي تحت على 400. هبتدي بقى انزل الهيتر بتاعي. طبعا الليزر اهو مسنطر لي الاي سي فوق الهيتر نفسه. لو انا نزلت كده الاقي ان الاي سي تحت الهيتر على طول. ممكن اظبط الهيتر اللي تحت على كده بقى. نشوف الهيتر اللي تحت اهو ارفعه وانزله على حسب البورده اللي انا شغال عليها. نزل اهو كده. انا ظبطت الهيتر بتاعي وابتدي عمليه التسخين. عمليه تسخين عندي زرار ستارت وزرار ستوب. بدوس ستارت وابتدي اظبط مدى الحراره اللي انا محتاجها. يبدا الفلكس يشتغل. هنا درجه الحراره بترفع معايا لفوق، هنا درجه الحراره اللي تحت. ديت معايره البورده اللي هي درجه حراره البورده نفسها اللي هو السنسور ده، بحيث لو حصل سخونه ازيد من المطلوب ان البورده بيحصل لها تبريد مفاجئ عشان ما تفصلش معايا. اجيب معايا جيف واشوف الاي سي اول ما ابتدى يفك اسحبه معايا كده. لسه الاي سي ما فكش، اصبر عليه براحتي. طبعا ميزه الشدات انها ماسكه البورده عشان ما يحصلش اي تقويس نتيجه السخونه العاليه. ابتدي ان اشوف الهيتر بتاع السخونه بتاعته ابتدى ينزلني فوق. اشغل الفيكيوم وارفع الهيتر مزود بسوسته بحيث ان انا اول ما ستارت بيرفع معايا وابتدي ان انا ارفع الاي سي. ادي الاي سي اهو طلع بكل نظافه، مفيش اي تاثير للسخونه عليه، مفيش اي تاثير للبورده عليه. بص كده البورده مفيش اي تاثير للسخونه ليها ولا في اي حاجه. ده الاي سي بتاعي طالع بكل نظافه بكل نقاوه. هشغل بعد كده بقى يجي دور التبريد. لازم البورده يحصل لها عمليه تبريد عشان ما تفضلش السخونه عليها. هنا في التبريد بتاعي موجه من هنا حضرتك. ادي التبريد اهو، درجه الحراره بتاعته اهو. ابتدت درجه الحراره تنزل معايا لان البورده بتعمل لها كولينج. وادي الاي سي اهو طالع بكل نظافه، مفيش اي تاثير للسخونه عليه، مفيش اي حاجه. افصل السخونه، استنى البورده تبرد ونشوف البورده هل حصل عليها اي تاثير سخونه من تحت ولا لا.